نحن شركة مجوهرات زغيم أدكو من بيروت، هيدي ثاني سنة لنا بمشاركتنا بمعرض الشرق الأوسط للساعات والمجوهرات. أكيد نحن بتعرفونا عند 12 محل أنا ببيروت، وكل سنة بنحب نطلع لهون تنعرف العالم على اسمنا وعلى ال items تبعولنا وعلى قطعنا المميزة. عندنا design خاص بيتمتع فينا إلى جانب الكلاسيك، أكيد عندنا قطع كلاسيكية، بس إضافة إلى هالشيء عندنا القصص القطع اليومية اللي بتقدر المرأة تستخدمها وتلبسها، مثل التاج اللي أنا لبستها. وعندنا السنة كمان كثير الألماس الأسود محتل المرتبة الأولى بمبيعاتنا. نحن ناطرينكم، زورونا وتعالوا شوفوا شو عنا قطع حلوة جديدة.